السلام عليكم. هاي الطيور العدد 70، كلها جلدة فرخ ما متداورة بسطحها، كلها جلدة فرخ. 70 فحل، 80 فحل، 80 فحل علفة كميا ما يعجبك. هاي الطيور حمد قد عمرهن؟ ها؟ قد يعني؟ سنتين وسنتين ونص الطيور عمرها. زين، وراح اخلي رقمين مال الولد ودق عليه. الطيور تطير بالمحمودية. هاي والطيور بالحقيقة أحلى من التصوير، فيها شعل أسود وشعل أحمر.